السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne YouTube تاعكم DZ Cars Motivation. سمحوا لنا على الحس تاع السيميات، الغالب رانا في طريق ال port. اليوم عندنا une française، la première Peugeot اللي غادي تفوت في la chaîne YouTube تاعنا وتاعكم. اليوم معايا مهدي. مهدي، ça va شويه؟ ça va. غاية لاباس غايه. اللي بغوا يجوا يبريزونتو الوطن بصح كاع يحشموا في ال début، ما على باليش علاش. Donc voilà, c'est la première Peugeot اللي غادي نبريزونتيها. C'est une voiture que j'aime beaucoup. نبداو نهضروا عليها. مرحبا. نديروا un petit tour. ها voilà، 206 GTI، la RC. Le bleu تاعها il est magnifique هذا. Côté شغل ما لا ال drapeau français. ياك؟ La couleur تاع داروه le bleu كيما le le bleu تاع ال français. هذه ما كانش على بالي بها. دوروا عليها شويه، شلوا عينيكم. Donc مهدي خويا، من وين ترى عندك ال RC؟ هذه راهي عندي من مارس 2018. 2018؟ مارس 2018. كيفاش شريت la RC؟ والله على كل حال انا كنت باين الاولى كنت باين نشري 208. 208. كنت باين نشري 208 GT هذيك 2015 rouge bordeaux. ما تفاهمناش برك في السوم على كل حال. اه OK، سما لقيت وحده. لقيت déjà، لقيت 208 وما تفاهمناش في السوم على كل حال. هذاك ال moment matériel كان عادة طالع. لا علينا، هيا قعدت نشوف في واد كنيس من امريكا، شفت la 206 هذه، عيطت لصاحبي. Entre-temps كان صاحبي déjà حضر لي على 206 وقلت لك يا 206. 206 ما كانش عندك une idée عليها؟ ما كانش عندي une idée على واه على surtout على ال RC. لا علينا، bon قال لي هدرت لك عليها من تاع، ارسلت له les photos، قال لي والله هي، قال لي هي اللي كانت في الغاية. لا علينا، شفتها عجبتني، surtout la couleur. La couleur هي اللي ماشي على bleu bleu mais elle est attirante، elle est attirante. هذه حاجة باهيه. C'est pour ça les la couleur، هي la couleur، beaucoup plus على la couleur. C'est la première 206 اللي تكسبها؟ اللي كسبتها واه، voiture sport، c'est la première véhicule اللي جبتها sport. Est-ce que كيما نقولوا عاودت لك le besoin تاع كي كنت باغي تجيب 208 GT؟ الحاجة الاولى 208 شغل تجي حاجة الاولى فيه تيربو، سما même في المشية وكاع يتمشى. هنا رانا في l'atmosphère. هنا رانا في l'atmo. تتمي شوية ال côté تاع الواطا جدد. Voilà، انا ال côté الواطا تاع جدد قلت لك كان في خاطري، parce que même شيباني تاعي من البكري هو تاع اللي يبغي هو موطويات، motard، même يبغي هذا الواطا اصلا. نهار اللي جبتها لا بارك الله فيك، نهار اللي جبتها لا قال لي انت ما شريتش l'auto، شريت الحس. لا. هذه اسمها، قال لي انت بيك الحس، ما شريتش على. Mis à part ça قلت لك انا beaucoup plus la couleur. في الاولى عجبتك la couleur. La couleur، la couleur. من بعد كي رحت على بالي، bon على بالي بلي RC و GT la 180 chevaux سما تدي طالع عليها. من بعد كي رحت شدتها، donc جابها لي مغسوله، ما هذيك زاد un coup de foudre، un coup de foudre اللي خلاتني نديها. يديفلوبي 180. 180 chevaux stock. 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 ما بدلت فيه حتى حاجة؟ ماني خارب في والو، parce que بغيت نخليها انا ماشي. Déjà حاجة الاولى راهي في 180 عاود دات عند pointé حتى 210، الله يجعلها شي بركة. هذيك plus tard بالك واحد بالك تبان له باش يزيد ولا، mais بغيت نخليها simple، بغيت نخليها simple، ما بغيت نزيد لها والو، بغيت نخرب لها فليف. Surtout في بلادنا في الجزائر هاد les petites sportives بزاف قلال، surtout في ال propre، في ال clean، فاهم كيف؟ Donc تخرب فيها الا تموديفي صوالح خفاف هكا من برا وكاع OK، mais تبدا دير صوالح كما نقولوا تبدل les pare-chocs هكا. انا ما عنديش هذاك ال goût، ما عنديش هذاك ال goût. Genre vaut mieux تقعد stock pour كما نقولوا préserver هاد les voitures rares اللي في بلادنا. Voilà، كان des trucs اللي تنجم تبدلهم، سما صوالح خفاف كما تبالك ترابيسيها. تقعد نقية. هذا هو الصح. Donc نقدموا شوية نهضروا على ال face تاعها، تسمى كل stock body. هاد الشبكة هذه مبدله ماشي تاعها. انا جبتها كيما هكا، انا جبتها كيما هكا باش نقول لك. لا mais الكحله هذيك normalement، لا ما كذبش ربي، الكحله هذيك تاع يوسف تاع Alger، الله يعلم فيها، الله يعلم. mais انا جبتها كيما هكا، انا اصلا j'ai rien touché، ما touchيت والو، ما خربت والو. 206 ال RC هذيك تاع يوسف، تاع يوسف، واه الكحله هذيك يوسف، هذيك هي. لا عندك يوسف. donc هو ثاني عنده كيما هكا في ال RC الكحله تاعو، في ال RC واه. donc d'origine. عباك j'ai pas prêté attention من قبل ال détail هذا. هي من فوق فيها وين؟ هنايا voilà، parce que تبع، واه تبع. هذه مبدله، هذه تبان مبدله، واه sûr. Je la trouve très belle stock à la base. Je pense que certaines voitures, il faut rien changer. Hein؟ sûr، ما في شي الواطه، في شي الواطه، كاين الواطه اللي مهما تعاود تخرب لها في ال pare-chocs، تزيد لها في ال pas de caisse ولا زيد ال charme تاعها. mais انا pour moi شغل tout ce qui est simple est beau. هذه حاجة باهيه، كل واحد le style تاعه. voilà، tout ce qui est simple est beau، هذا هو، هذا هو. les jantes هادو شحال كوستو؟ 17. 17 سوا، بزاف شابين، يعجبوني هادو. ABS، واه sûr ABS sûr. وكاين في ال suspension un détail من تحت، باس stabilisatrice بالعربية ما نسموها، ان شاء الله يتبان. voilà هذيك ما كاش في 206. هذيك تلقاها في طويله، ماشي في طويله، في السيدون كيما يقولوا، في السيدون، في السيدون تلقى الاخر تاعها. suspension تاع Peugeot magnifique، magnifique، suspension تاع Peugeot magnifique. mais jouer شوية معروفة، باينة باينه، تبغي اللعب تبغي اللعب تبغي اللعب. la sortie تاع l'échappement تاع GTI شابه بزاف، bonne sortie. غادي حلتنا ال capot نديرو طلع ال moteur. voilà اللي ما عندهاش une idée على ال moteur RC تاع 206، voilà كيفاش يجي. c'est un 2 لتر، 2 لتر GTI، 180 chevaux، 4 cylindres، voilà atmosphérique، boîte 5. double 4 cam. هنا راه بلا ال cache moteur تاعك. ال cache moteur راه عند حمزة لافاشي، ما بغاش يجيبها لي. لا ما بغاش، شحال وانا نعاود bon خدام ما قدش، ماشي ما قدش، راه عند الجنة اللي طاني كما خدمة، هو يكون déjà راح لدارهم automatiquement. سيدي عنده في حمزة lavage، وروحوا عنده هذا حمزة lavage، روحوا عنده. وين راه؟ في Saint-Eugène. Toujours Saint-Eugène، واه. مرحبا بكم، مرحبا بكم عنده، عند حمزة. عندها Mégane RS. عندها Mégane RS، 3 RS، Mégane 3 RS، واه. والله عيط له قول له سيريمو يجي نجيبه، نعاود نجيبه، نعاود نديروا له وتات، نديروا له ان شاء الله، ان شاء الله فيديو تات فيديو. هذه l'admission، collecteur d'échappement تاعها من هنا يهود direct. Oui. اللي ما عندهمش une idée على ال moteur RC، voilà كيفاش يجي كبيرة، rien à voir مع الموتور 1 ولا 1 4. Automatiquement قلت لك côté sport ça prend du temps، ça prend du temps باش تعرف كاع الموتور تاعهم. ما غاديش تعرف غير Peugeot automatiquement مادام دخلت في ال sport. Fans تاع 206 surtout في الوسط. Sûr، واه، surtout في الوسط. Salut les fans تاع 206، parce que les fans تاع 206 دايرين groupe شباب، ils sont très solidaires entre eux، كيما كاع les groupes تاع BM ولا تاع هوندا ولا les voitures françaises ولا. Donc voilà حاجة شابه، الناس كي يديروا des groupes كيما هكا يعاونوا بعضهم بعض، يبارطاجوا les informations ما بيناتهم. واه voilà هذه هو، هذا هو ال groupe مع groupe ديال هاد الحاجة. تسمى دوكا نتايا باش تافونسي شوية. Voilà دوكا انت حاجة ما تعرفهاش، automatiquement تروح لل groupe تحط حاجة، automatiquement الناس كاع اللي راهي تماك، سواء اللي عندها ولا اللي ما عندهاش، كاع اللي مشاركين في ال groupe هذاك يعطوك des informations باش تعرف واش كاين واش ما كاينش و avancer. هذه هي حتى ما زاد معلم على كل حال. Un petit détail، شفت واحد sticker من l'arrière، روح نشوفو. مرحبا. ما فهمتش sticker هذاك شنو هذا، يقول لي هذا ولدي على كل حال، ولدي شحال فيه دروك راه 9 mois. الله يبارك فيك. داير هنايا sticker bébé بالاسم تاعه. هنايا الناس يديروا bébé à bord. Bébé à bord. انت راك داير امير à bord. هكا parce que مشارك يليق باش ما tant que بوه كاسب هاد الواحد صوالح. هذه هي. Automatiquement. ان شاء الله يطلع كيما بوه يتبع les voitures. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. اصلا من صغره هو كاع العام واش شاد ال volant، ما بغاش يطلق لي ال volant. ربي يستر. امين يا ربي امين. الله يبارك ان شاء الله. L'Alcantara جي. Alcantara. Alcantara. Origine. Ça va، راهم bon état، parce que l'Alcantara معروف مع الوقت vraiment تستحفظ عليه، parce que يضيع ليه. يا اخي انا شبيه نقول لك، انا قلت لك ملي انا اصلا واحد من الناس ما تمشاش، ما خدام من الصباح حتى العشيه. ما تمشاش بها بزاف. انا ملي جبتها شحال من شهر، من مارس 2018 رانا سبتمبر ولا اكتوبر 2019، في عام ونص مشت بها 13 14000 كيلو. Siège baquet تاعها origine. الثاني هنا وسط l'Alcantara très propre، الله يبارك. هذا cuir تاعها ياك؟ تاعها، كلشي d'origine، كلشي d'origine. Bien fini، مخيط غاية. كاش حاجة تزيدها بادي بغيت تحكي عليها، حاجة اخرى ها حاجة ما هضرناش عليها؟ والله. حاجة بغيت معلومة بغيت تفوتها؟ ما انا والله ما نكذب عليك، parce que انا ما عندكش expérience. ما عنديش expérience في ال sport، même côté sport carrément، côté sport carrément، parce que la première fois انا قلت لك باللي كي شفتها اخويا انا coup de foudre، انا شفتها عجبتني، ما كاش ما فيهاش نقاش، هذه ماشي زعما قال première sportive اللي تكسبها. واه، هذه هي الاولى. صح. هذه الاولى، ان شاء الله ما تكونش تالي على كل حال. Bien sûr. ان شاء الله ما تكونش تالي. Oui oui، ça y est، oui. دابا نتوما ثاني شاشره، اللي بغى ي présenter l'auto تاعه في la chaîne YouTube تاعنا ما عليه غير يرسل لنا message via la page Facebook ولا انستغرام، on prend rendez-vous. Voilà, une voiture sport préparée, stock classique, des motos تاني 4x4، ومرحبا بكم. À la prochaine fois وتهلاو في رواحكم، peace.